بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المقطع راح نناقش به الامبيدنس ماتشنج باستخدام السنجل ستاب. مثل ما ذكرنا خلال الشروحات السابقة انه لو كان عندي ترانسميشن لاين وكان عندي لود بهذا الشكل زد لود، الكاركترستيك امبيدنس لهذا اللاين هو زد نود. اذا كان انه الزد نود لا تساوي للزد لود، بمعنى انه عندي مس ماتشنج ما بين اللود وما بين الكاركترستيك امبيدنس، فبالتالي راح يصير عندي ريفلكشن. حتى اقلل من مقدار قيمة الريفلكشن لازم انه احقق مبدأ الماتشنج ما بين التو امبيدنس. زين، مبدأ واحدة من الطرق لتحديد او لعمل الماتشنج هو اضافة ما يسمى عندنا بالسنجل ستاب. طيب، خلي افترض انه انا عندي بهذا الشكل، عندنا سنجل ستاب بهذا الترتيب، بهذا الشكل انه ضفناه بهذا الشكل. راح افترض انه المسافة ما بين هذه وهذه هي L، هذه L اللي هي تمثل مقدار قيمة البعد ما بين موقع السنجل ستاب اللي راح نضيفه وما بين اللود. زين، وراح افترض انه طول الستاب مالتنا السنجل ستاب هذا اللي راح نضيفه هو ال داش. اذا هسه النقطة الاساسية اللي عندي انه انا اولا عندي ترانسميشن لاين، عندي سيجنالز جاي انقلها خلال ترانسميشن لاين، ما متحقق عندي شرط الموائمه او الماتشنج ما بين اللود وما بين الزد نود، ما بين اللود وما بين هذا اللاين. يعني اسعى الى انه شنو، اعمل ماتشنج عن طريق اضافه سنجل ستاب. وظيفه هذه السنجل ستاب هو عمل الماتشنج حتى اقلل الرفلكشن. طيب، النقطه رقم واحد هسه اللي هنا انه عمليه اضافه الستاب هذا وظيفته الأساسية هو يوفر الماتشنج ما بين التو امبيدنس حتى يقلل لي مقدار قيمة الريفلكشن. طيب، السؤال كيفية تحديد موقع السنجل ستاب، وين بأي مكان أضيفه؟ خلي نبدي هسه على الإجابة على هذه النقطة، إنه كيفية تحديد الموقع لإضافة سنجل ستاب، أو ما هي المسافة اللي تبعد ما بين اللود وما بين موقع الستاب اللي راح نضيفه. النقطة الأساسية حتى اتحرك بعملية تحديد البوزيشن، خلي افترض انه هذه النقاط، هذه بي وهذه بي داش. اوكي، الشرط الاساسي الاول اللي عندنا انه يجب ان يكون عندي مقدار قيمة الواي انبوت، الواي انبوت اللي هي الانبوت ادمسنس لللاين مالتنا. هذا اللاين لازم تكون تحقق المعادلة مالتين، تكون شكلها الرياضي هو 1 زائد جي اكس. اذا هسه اولا لازم اضمن انه مقدار قيمة الواي ادمتنس المنظورة من هذه النقطة لهذا اللاين مالتي، لهذا الواير مالتنا، يجب ان تحقق المعادلة مالتي اللي هي عبارة عن 1 زائد جي اكس. اذا هسه اولا يجب ان يكون عندي مقدار قيمة الواي انبوت اللي هي الانبوت ادمتنس تعطى بصيغة، طبعا هي نورمالايز 1 زائد جي اكس. هذه الشرط الاول. الشرط الثاني انه يجب ان يكون عندي مقدار قيمة الواي شورت سيركت اللي هي الادمتنس المتعلقة بمن بالسنجل ستاب مالتنا، تحقق المعادلة انه مقدار قيمة الواي شورت سيركت تساوي لي ناقص جي اكس. ليش الشكل لازم يكونون؟ السبب لانه هذول اثنيناتهم بالتوازي، بمعنى انه يجب ان يكون عندي مقدار قيمة التوتال ادمتنس الكلية اللي هي الواي توتال المنظورة ما بين هذه، ما بين البي بي داش، هذه الواي توتال خلي اسميها بهذا الشكل واي توتال. راح يكون عندي قيمتها انه قيمة الواي توتال تساوي لي قيمة الواي ان زائد قيمة الواي شورت سيركت، وبالتالي من اجمعهم صار عندي 1 زائد جي اكس ناقص جي اكس، النتيجة راح يكون عندي 1. اوكي، لازم يتحقق عندي هذا الشرط. اذا كان مقدار قيمة الواي توتال المنظورة من هذه النقطة اللي هي تمثل مقدار قيمة الادمتنس للشورت سنجل ستاب بالتوازي مع الادمتنس مالت الانبوت للسيركت مالتي بالتوازي، هذا يعني انه مقدار قيمة الماتشنج متحقق متى ما تحقق عندي هذا الشرط. طيب، اذا خلي اتحرك بهذا الاتجاه. خلي ابدي هسه بالنقطة رقم 1، كيفية ايجاد هذا الشرط او تحقيقه. اولا راح اعتمد على المعادلات اللي اشتقيتهم بالمقاطع السابقه، اللي هي اولا الانبوت امبيدنس اشتقيناها بالمعادلات او بالمقاطع او بالشروحات السابقه. راح اعتمد على المعادله اللي اوجدناها ونبدي بعمليه الاشتقاق.
طيب هسه النقطة رقم 1 راح اعتمد على المعادلة مالتنا. نقول بما انه الانبوت امبيدنس اوف ترانسميشن لاين، احنا اشتقينا المعادلة مالتها، تعطى بالمعادلة التالية انه مقدار قيمة زد ان تساوي مقدار قيمة زد نوت مضروب في مقدار قيمة زد ال زائد جي زد نوت تان بيتا ال على زد نوت زائد جي زد لود تان بيتا ال. طيب احنا التعامل مالتنا قائم على اساس النورماليز ادمتنس، فبالتالي نفس الكلام راح اشتغل على انه اعمل نورماليزنج للامبيدنس وبعدين اخذ المقلوب مالتها حتى احصل على النورماليز ادمتنس. فبالتالي راح يكون نورماليز نسبة ان للزد نوت، فالمعادلة مالتي راح تكون هي زد ان على زد نوت تساوي هذه اذا استخرجت مقدار قيمة الزد نوت من هذا الجانب، نفس الكلام هنا راح تكون هي عبارة عن زد لود مقسومة على زد نوت زائد جي تان بيتا ال على هذه راح تكون هي 1 زائد جي زد لود على مقدار قيمة زد نوت تان بيتا ال. اوكي، وتساوي هذه هسه النورماليز هي راح اعتبرها بهذا الشكل، خلينا نرمزها حتى نميزها يعني زد ان نورماليز زد ان. هذه نفس الكلام راح تكون هي عبارة عن نورماليز زد لود زائد جي تان بيتا ال على 1 زائد جي نورماليز زد لود تان بيتا ال. طيب هسه اللي هنا انا طلعت النورماليزد انبوت امبيدنس، احتاج شنو انا؟ نورماليز انبوت ادمتنس. طيب هسه بما انه العلاقه ما بين الممانعه والمسايره مقلوب يعني، فبالتالي راح يصير عندي العلاقه بهذا الشكل. انا اريد انه مقدار قيمه الادمتنس، فراح يصير عندي 1 على اخذ المقلوب مالتها 1 على الواي ان باعتبار هي اعوض عنها زد ان طبعا نورماليز يساوي هذه هنا راح يكون عندي 1 على مقدار قيمه الواي ال باعتبار هي تمثل زد ال زائد جي تان بيتا ال على 1 زائد جي هذه نفس الكلام هي 1 على مقدار قيمة الواي ال باعتبار هي زد ال تان بيتا ال بهذا الشكل. زين، خلي ارتب المعادلة هسه. هذه هنا راح يكون عندنا راح يكون عندي انه مقدار قيمة الواحد على الواي ان. ارتب المعادلة يصير عندي مقدار قيمة الواي ان تساوي هذه هي عبارة عن نورماليز واي ال زائد جي تان بيتا ال على 1 زائد جي واي ال تان بيتا ال بهذا الشكل. فصار هسه المعادلة اللي عندنا انه مقدار قيمة الواي ان هذه معادلتها. طيب اذا ارجع للشرط الاول اللي ذكرته هنا انه من شروط تحقيق الماتشنج بعد اضافة السنجل ستاب انه يجب ان يكون عندي مقدار قيمة الواي ان تعطى بمعادلة 1 زائد جي اكس. اذا خلي اقارن ما بين هذه الواي ان وما بين هذه الواي ان واخلي احدد القيم. حتى اقارن ما بين 1 زائد جي اكس لازم افصل هذه المعادلة مالتي الى ريال وايماجينري. زين، حتى يتحقق عندي شرط الفصل راح اضرب بما هسه هنا بالكونجيجيت مالت المقام، فراح اضرب هذه المعادلة كلها راح اضربها في مقدار قيمة الكونجيجيت اللي هو 1 ناقص جي واي ال تان بيتا ال على 1 ناقص جي واي ال تان بيتا ال. اوكي، زين هسه هذه المعادله طرفين في يعني لازم خلي ارتبها. بعد ما انه اجري العمليات الرياضيه راح يصير عندي مقدار قيمه الواي ان يساوي. زين، بالنسبه للحد اللي موجود عندي بالمقام راح يكون هو عباره عن 1 زائد واي ال تربيع زين تان تربيع بيتا ال. زين، بالنسبه للحد اللي موجود بالبسط فابدي الحد الاول في الحد الاول ووزع يعني
وراح يصير عندي واي ال. اوكي، ناقص هنا راح يكون عندنا انه عندي واي ال هذا المقدار، زائد عندي واي ال تان تربيع، باعتبار هنا عندنا واي ال زين هنا تربيع، فيصير عندي زائد واي ال تان تربيع بيتا ال. اوكي، زائد عندي الحد الثاني اللي هو الجي مضروب في مقدار قيمة تان بيتا ال. اوكي، ناقص واي تربيع، واي ال يعني تربيع تان بيتا ال سد القوس. اوكي، هسه هذه راح افصلها، راح يصير عندي حدين، عندي واي ال مشترك هذولي، يصير عندي 1 زائد تان تربيع بيتا ال على 1 زائد واي ال تربيع تان تربيع بيتا ال. اوكي، زين الحد الثاني راح يكون عندي زائد جي، المقام طبعا هو 1 زائد واي ال تربيع تان تربيع بيتا ال. بالنسبه للحد اللي هنا راح يكون عندي، خلي استخرج 1 ناقص الواي ال تربيع باعتبار عندي هنا هذا زين استخرجناه، يبقى عندي تان، يعني طلعت التان بيتا ال، يبقى عندي 1 ناقص واي ال تربيع. اذا صار عندي هذا هو الحد يمثل الريال بارت، وهذا الحد هو يمثل مقدار قيمة الايماجينري بارت. فبالتالي هسه من اقارن مع الواحد زائد جي اكس، هذا الحد يساوي لي 1 وهذا الحد يساوي لي الاكس. خلي ابدا هسه بحل المعادله على ضوء الشرط مالتنا اللي هنا، فبالتالي راح اخذ الريال بارت، يعني راح يكون عندي الحد الاول انه عندي واي ال زين في 1 زائد تان تربيع بيتا ال على 1 زائد واي ال تربيع تان تربيع بيتا ال يساوي 1. طرفي المعادلة واي ال 1 زائد تان تربيع بيتا ال يساوي 1 زائد واي ال تربيع تان تربيع بيتا ال. طيب خلينا نرتب المعادلة بعد باعتبار صارت العلاقة الشكل، خلينا نشتقها حتى استخرج مقدار، يعني هو الغرض من هذا الاشتقاق كله هو ايجاد مقدار قيمة ال الطول. زين هسه هذه خلي انقل هذا الطرف اللي هنا، راح يكون عندي انه مقدار قيمة تان تربيع بيتا ال زين في مقدار قيمة الواي ال ناقص الواي تربيع ال راح يكون مساوي 1 ناقص الواي ال. زين هذه المعادلة. طيب خلي هسه اوجد من هذه المعادلة، راح يكون عندي مقدار قيمة التان تربيع بيتا ال، هذا اذا انقلها للطرف الثاني راح يصير عندي 1 على مقدار قيمة الواي ال. زين خلي اخذ تان، اولا خلي اجذرها، منها راح يكون عندي مقدار قيمة التان بيتا ال راح يكون هو عبارة عن تحت الجذر 1 على قيمة الواي ال. خلي اخذ تان انفيرس طرفي المعادلة حتى اتخلص من تان، يصير عندي قيمة البيتا ال تساوي لي تان انفيرس تحت الجذر 1 على قيمة الواي ال. طيب من هذه المعادلة يكون عندي مقدار قيمة ال، راح يكون عندي مقدار قيمة ال هو يساوي لي 1 على البيتا تان انفيرس. زين نخلي في بالنا انه هذه 1 على الواي ال شو تمثل لي؟ تمثل هي عبارة عن زد ال، جذر زد ال. اوكي زين، وتساوي بما انه البيتا هي عبارة عن لامدا على 2 باي، يعني انا عندي 2 باي على لامدا، اخذ المقلوب مالتها يصير بهذا الشكل، في هذه هنا أنا عندي تان انفيرس، هذه هي نورماليزد امبيدنس، فبالتالي راح تكون هي عبارة عن زد لود على زد نود الكل تحت الجذر. اذا هذه صارت هسه عندي المعادلة اللي تحدد لي مقدار قيمة الطول، مقدار قيمة ال. اذا صار هسه عندي هنا اولا المعادلة الاولى بالنسبة لنا كيفية تحديد مقدار قيمة ال على ضوء هذه المعادلة. طيب الخطوة الثانية هسه اللي هنا انتقل لايجاد شنو؟ مقدار قيمة المعادلة مالتنا اللي هنا. اولا هذا الشورت ستب مالتنا، هذا الشرط اللي موجود، الشرط اللي عندي انه لازم يكون عندي مقدار قيمة الواي شورت سيركت هو ناقص جي اكس، فخلي يبدي اشتغل على هذه المعادلة مالتنا. زين فبما انه مقدار قيمة الزد شورت سيركت تعطى بالشكل التالي، هي عبارة عن زائد
جي زت نوت تان بيتا ال داش، لانه حددنا الطول مالته ال داش. اوكي زين، هذه خلينا نعملها نورماليز. يصير عندي قيمه زت شورت سيركت الى زت نوت تساوي لي زائد جي تان بيتا ال داش. اوكي زين، هذه هي تمثل مقدار قيمه النورماليز شورت سيركت امبيدنس. فبالتالي خلي اخذ المقلوب مالتها، يصير نورماليز ادمتنس، فيصير عندي واي شورت سيركت اللي هو النورماليز يساوي هذا المقلوب مالتها اللي يصير عندي ناقص جي، مقلوب التان هو كوتان، فيصير عندي كوتان بيتا ال داش. طيب هسه هذه هنا اذا ارجع للشرط مالتي لازم يكون هي ناقص جي اكس. طيب والناقص جي اكس يعني لازم تكون مساويه لمن؟ لهذا الحد، باعتبار هذا هو عباره عن الريال بارت وهذا هو الايماجينري بارت. فمن هذين المعادلتين خلي ابدا اشتغل عليها لايجاد البارامتر مالتنا. اقارن هسه ما بين المعادلتين، ما بين هذه المعادله. هسه احصل على الشكل التالي. راح تصير المعادله مالتنا، اقول هنا بما انه مقدار قيمه الواي شورت سيركت هي تساوي لي ناقص جي اكس. اوكي زين، حددنا هنا من هذا بالمقارنه، اذا مقدار قيمه الكوتان، اذا راح يصير عندي كوتان بيتا ال داش تساوي الحد اللي هو منو؟ هذا الحد مالتنا اللي هو راح يكون مساوي الى مقدار قيمه تان بيتا ال، هذا الحد تان البيتا ال زين مضروب في مقدار قيمه الواحد ناقص واي ال تربيع، الكل مقسوم على واحد زائد واي ال تربيع تان تربيع بيتا ال. طيب خلينا نشتغل على هذه المعادله زين حتى ابدي انه ارتب المعادله مالتي. هذه كوتان بيتا ال داش تساوي اذا انتبه على هذا المقدار هسه التان بيتا تربيع، مقدار قيمه التان تربيع بيتا ال هذا الحد واحد على الواي ال، يعني راح اقدر اكتبها تساوي هي عباره عن تان بيتا ال واحد ناقص واي ال تربيع على واحد زائد هذا اللي جا وصل عندي واي ال تربيع زين في مقدار قيمة واحد على الواي ال، واحد على قيمة الواي ال. اوكي هسه هذه هنا نقدر انه تتكنسل عندي باعتبار انه راح ادخل قيمة الواي ال تربيع عليها، فتصير المعادلة مالتنا بالشكل التالي. راح يكون عندي انه مقدار قيمة الكوتان بيتا ال داش راح يكون مساوي الى تان بيتا ال واحد ناقص قيمة الواي ال تربيع على واحد زائد قيمة الواي ال. طيب زين، نرجع لقيمة الواي ال شو تساوي لنا بدلالة مقدار قيمة التان تربيع بيتا ال، ورتب المعادلة احصل على انه مقدار قيمة الكوتان بيتا ال داش تساوي مقدار قيمة التان بيتا ال في واحد ناقص قيمة الواي ال. اوكي زين، حصلنا هذه الخطوة هسه اللي هنا. خلي انتقل انه بما انه مقدار قيمة المعادلة اللي عندي انه باعتبار انه راح اخذ بدلالة شنو؟ خلي ناخذ الكوتان، رتبت المعادلة من اللي هنا. هذه التان بيتا ال بدلالة هذه الكمية راح يصير عندي واحد على جذر، يعني راح يكون عندنا هنا كوتان بيتا ال داش تساوي لي هذه اعوض عنها واحد على جذر واي ال مضروب في مقدار قيمة الواحد ناقص واي ال. اوكي زين، بعدها هذه خلي ارتبها باعتبار انه انا عندي الواي ال هي مقلوب الزت ال، فتصير عندنا كوتان بيتا ال داش تساوي هذه تصير هي تحت الجذر زت ال في هذه واحد ناقص هذه مقلوب واحد على مقدار قيمة زت ال. اوكي زين، هسه نقدر نرتب هذولي، رتبهم بيناتهم. ايش راح يصير عندنا؟ يصير عندي مقدار قيمة الكوتان بيتا ال داش تساوي هي عبارة عن قيمة زت ال مقسومة على مقدار قيمة زت نوت زين، باعتبار هذا يصير هي زت ال، يعني هذا اقدر اكتبها هي عبارة عن زت ال ناقص واحد على جذر زت ال. اوكي، فارجعها لاصلها باعتبار هي نورمالايز، يصير ناقص واحد على جذر زت ال ناقص هذه باعتبار هي زت ال على زت نوت. زين، من هذه المعادلة خلي اخذ شنو هسه هنا انه مقدار قيمة الكوتان نقدر نرتبها بعد اكثر. هذه يصير عندي كوتان بيتا ال داش يساوي هذه راح تكون هي عبارة عن زت ال ناقص زت نوت على تحت الجذر زت ال في زت نوت. اوكي
زين انا اريد اطلع مقدار قيمه شنو؟ ال داش. من هذه المعادله هسه راح يكون عندي مقدار قيمه ال داش بالشكل التالي. اذا من هذه المعادله خلينا ناخذ المقلوب، اقول تان بيتا ال داش اللي هي مقلوب الكوتان تساوي مقلوب هذه الكميه تحت الجذر زد ال في زد نوت على زد ال ناقص مقدار قيمه زد نوت. شنو نريد احنا؟ ال داش. اخذ هسه تان انفرس طرفي المعادله. زين راح يكون عندي مقدار قيمة البيتا في ال داش تساوي لي مقدار قيمة التان انفرس لزد ال في زد نوت تحت الجذر على زد ال ناقص زد نوت. اوكي، بعدها اقسم على مقدار قيمة بيتا، احصل على ان قيمة ال داش راح تكون مساوية الى 1 على بيتا، واعوض عنها قلنا هي لامدا على 2 باي تان انفرس قوس زد ال في زد نوت على زد ال ناقص زد نوت تحت الجذر. اذا صار عندي هسه هذه هي المعادله الثانيه لايجاد مقدار قيمه ال داش. فصار عندي واضح هسه كيفيه ايجاد المعادله الاولى، هذه معادله ال وهذه معادله ال داش.